السلام عليكم tout le monde، صحة سحوركم، j'espère que vous allez bien. Voilà، هذه la voiture تاعي اللي راح نربحها لواحد ولا وحده. Bon، هذه idée جاتني دوكا parce que la voiture تاعي راني حاطها للبيع parce que محتاج صوارد، c'est bien sûr، c'est pour ça حطيتها للبيع. ما علينا. Alors l'idée تاعي c'est quoi؟ اني راح نربح la voiture هذه sur une cagnotte. واش معناتها؟ معناتها اني راح ندير le numéro تاع CCP تاعي، chaque واحد يكوتيزي، enfin يفيرسي 300 دينار، يعني 30,000، راح يدخل للقرعه. Une fois نلحقوا العدد المطلوب من الاشخاص اللي راح يشاركوا منا la fin تاع رمضان، يعني le premier jour خاطي le deuxième jour تاع العيد، راح ندير قرعه en direct مع un huissier de justice، وشكون اللي راح يربح طوموبيل. يعني واش معناتها؟ معناتها la voiture راح تستقام لك même pas شحال، تستقام لك 30,000. كيفاش تستقام لك 30,000؟ لانه les gens راح يبارتيسيبيو كامل، راح يكوتيزي وراح يفيرسيو 300 دينار. Chaque واحد يفيرسي، ما نقولوا لا partager لا taguer لا والو، tu verses 300 دينار sur un compte CCP اللي نحطو bien sûr le compte تاعي personnel، يتفيرسي فيه، يدخل للقرعه automatiquement. Après، une fois نلحقوا le nombre اللي لازم d'ici la fin تاع رمضان، لهناك سيتك je contacter un huissier justice اللي رايحين نجبدوا تولي الناس كامل، نمدوا les noms كامل اللي بارطاجيهم sur les pages، les noms تاع les personnes اللي بارتيسيباو، les noms تاعهم برك bien sûr، وال premier من ال prénom تاعهم ولا nom، enfin ال première lettre من ال prénom، باش ما يكونوا باش ما voilà باش ما يتفضحوش. هذا ما كان، ما علينا. راح نطلقوهم كامل les participants et on va faire القرعه sur place le deuxième jour تاع العيد، واللي يخرج اسمه، logiquement راح نخرجوا 20 اسم قبل، ومن 20 اسم نزيد، enfin من الاسموات كامل on va sortir 20 noms، ومن les 20 noms راح نزيدو نخرجوا le nom اللي راح يربح، هكا باش نمدوا فرصه للعباد بزاف، وكل يربح يجي يديها بالصحه والهنا، ونكتبها له في نهارها وتوال tout le monde، و ça sera caméra بالكاميرا بال huissier justice كلش. Bon، هذه c'est une idée اللي يديروها les Américains et tout ça، انا حبيت نديرها لهنا. منها premièrement انايا je récupère le soir تاع la voiture، c'est logiquement مش حنمتها باطل، و deuxièmement نربحوا بها واحد كل كامل كوتيزينا باش واحد يدي طوموبيل اللي كاتبت له، bien sûr اللي تكون عنده مكتوب له طوموبيل. Alors c'est pour ça. نقولوا لي est-ce que l'idée عجبتكم ولا لا؟ L'idée عجبتكم، نبدا فيها غير غدوه ان شاء الله، نطلق la vidéo تاع la voiture ونتولها باش ما تقولوش راه يكذب اللي فا الكواغ تاعها tout ça et تبداو. En cas où لحقنا la fin تاع العيد رمضان وما لحقناش la somme la somme تاع la voiture هذه، راح تكون remboursement automatiquement تاع tout le monde اللي فيرساو صواردهم، في حاله انه ما لحقناش la somme réelle، parce que دايرين délai من par exemple نبداو غير غدوه، عندنا 15 jours. في ال 15 jours هذه لازم نلحقوا le taux تاع les personnes اللي بارتيسيبيو. Alors اعطيوني رايكم، قولوا لي واش تخمو، qu'est-ce que vous en pensez؟ Est-ce que نديرها ولا ما نديرهاش؟ ولا قبلتو نتكلوا على ربي ونخليكم مع la voiture من الداخل. Elle est trop belle، c'est une Tucson، pardon، c'est une T-Roc Volkswagen جديده 2023.